أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ما شاء الله ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ما شاء الله ما شاء الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. سبحان الله سبحان الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها النبي إنا
وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم زد فزد. سبحان الله. ما شاء الله. وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا أو ضحاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها سبحان الله والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها فألهمها فجورها وتقواها
فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. سبحان الله. سبحان الله. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. إن إلى ربك الرجعى. لا إله إلا والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر.
صدق الله العظيم. إلى الحبيب تميل صلى الله عليه وسلم كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بهذا شاهد ودليل ومعي بهذا شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العاشقين تسيل أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العاشقين تسيل صلوا عليه. هذا رسول الله هذا رسول الله نبراس الهدى هذا لكل العالمين رسول سيدنا النبي صلوا عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه. قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا قمر
سيدنا محمد بعدد أوراق الأشجار وعدد قطرات الأمطار وعدد ما بلغ الليل وأشرقت عليه النهار، صلاة تنحل بها العقد وتنفك بها الكرب وتنفرج بها الكرب وتفتح لنا بها أبواب الفرج، بعدد أحرف القرآن حرفا حرفا، وبعدد كل حرف ألفا ألفا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.